المورسيا راه الدري خلصوا، قال لي عطيني 100 الاورو راه باغي ندير المازوت. دخلوا المورسيا ما نعرف اش دار ليه. قال لي السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان. الاخوان هذا الفيديو كنصوروا مع الصباح حيت دابا الدراري غادي للخدمة ان شاء الله. الله يسخر الجميع، رمضان مبارك كريم. الاخوان واحد الدري صاحبي وقع له واحد المشكل الاخوان البارح. الدري الاخوان كنعرفو، كان خدام في جهة الميريا، صونى عليا هاد الايامات قال لي ودي راه جاتني واحد الخدمة في برشلونة ولكن ما لقيتش الكرا، جات واحد الخدمة مزيانه هنايا ب salaire مزيان. وانا شجعته قلت ليه طلع في حالك، الكرا راه حلو ساهل، فاش غتكون هنايا في ارض الواقع ضروري غتبان شي بلاصة، تبان شي بلاصة وتمشي ليها. المهم السيد صافي طلع، قال لي راه غادي نطلع، مشى مسكين. ول البارح وقع له هذا المشكل هذا، والبارح جا مسكين مشى من حيت هو كان خدام على براد الميريا، مشى شد خطاف حيت اكثرية فيك الجهة كيكون فيها غير خطافه مغاربة، مشى شد خطاف ال station ديال الكيران. وفاش وصل station ديال الكيران الميريا سلط عليه واحد مغربي نصاب محترف، هو خطاف وعنده الطوموبيل وكيحاول يطيح الدراري اللي كيكونوا نيه، كيصيدهم كيدير لهم الحوايج ديالهم وكيحاول يدي لهم مثلا 100 الاورو ولا 150 الاورو، داكشي اللي دار معاه. المهم سلط عليه قال ليه فين غادي؟ قال ليه الدري غادي لبرشلونة. وهو يقول لي هذاك الخطاف قال ليه تا انا راه لقيتيني غادي لبرشلونة، نمشي نجيب شي دراري من تما، غنجيب شي دراري من برشلونة نديك معايا. المهم بقاو عليه تتفاهموا في الثمن، تفاهموا ب 100 الاورو. وصلا الكار كيجيب من الميريا لبرشلونة كيجيب شي 8 الاورو. ودري صاحبي قال لي ماشي مشكل، قال لي باش عاود القصة قال لي ودي 26 الاورو قلت نمشي في طوموبيل مرتاح وهادي. المهم صافي الدري على نيتو طلع معاه. فاش طلع معاه بقاو جايين في الطريق ويدخلوا في هادشي الدين، واش كتصلي واش كدير، قال الرسول قال الله. المهم بدا عليه بهاد المواضيع هذا باش يثبتوا مزيان. المهم الاخوان ثبتوا مزيان في الطريق، بقاو جايين في الطريق حتى وصلوا مورسيا. وقال لي هذاك الخطاف المغربي قال لي راه غادي ندخلوا لمورسيا نشوف ياك ما نلقى شي بلايص هنايا. صافي دخلوا، قبل ما يدخلوا لمورسيا راه الدري خلصوا، قال لي عطيني 100 الاورو راه باغي ندير المازوت وهادي وهادي. صافي الدري قال صافي راه مغربي ديالنا، يعني كاينه الثقة، خلصوا ودار الحوايج ديالو في ال coffre. دخلوا لمورسيا، فاش دخلوا لمورسيا ما نعرف اش دار ليه، قال ليه هبط شري الفطور ديالك راه يقدر غيود لينا في الطريق وهذا. المهم تبتو حتى هبط من الطوموبيل. الدري صاحبي فاش هبط من الطوموبيل مشى يتقدى شي حاجة هكايا من الحانوت، رجع ما كيلقاش السيد، والسيد دا ليه الحوايج ديالو اللي كيلبس والاوراق والمسائل. الدري راه وصل برشلونة جا غير هكا غير بحوايج اللي لابس، ال sac ديالو د الحوايج وشي اوراق كلشي مشى. حفظوا الله كان داير ال passeport هنايا في الجاكيطه وترخيطه د البنكه. المهم الاوراق ديالو كان دارهم في واحد البزطام ودارهم في الجاكيطه، كون دارهم في ال sac كلشي مشى. الدراري لذلك الاخوان الدراري ديال مورسيا الميريا ما تبقاوش كاع تثقوا في اي واحد. باغي تمشي شي بلاصة قطع الكار ديالك ولا مشي في BlaBlaCar كتخلص في l'application. وما هادشي الخطافه المغاربة ديالنا ماشي كلشي، ولكن حتى وحده كتخنس الشواري. دابا بحال هاد السيد هذا تصيد، ومنهم عدد ديال الدراري دابا صيدوه، بزاف ديال الدراري دابا وقع لهم نفس المشكل. الدري دابا صيدوه الاخوان، دا ليه الحوايج ديالو، دا ليه 100 الاورو في هاد العواش، 100 الاورو ما دايرة والو. وسميتو ودا ليه غير الحوايج. ما فهمتش والله ما فهمت ولا انايا في هاد الناس هادوك. هادشي اللي كاين. الدري راه وصل برشلونة البارح وصل هنايا في الصباح، دابا راه كاين هنايا في برشلونة وجا مسكين والو، الحوايج اللي لابس صافي. الا كان الدراري الناس ديال مورسيا والميريا بقاو تردوا البال من الخطافه مغاربة، خطافه بصفة عامة، يكون مغربي ولا يكون الثقة ما بقاتش. باغي تطلع مع شي خطاف ما عمرك تخلصو حتى توصل للبلاصه اللي درتي معاه، بغا مرحبا ما بغاش الله يعاون. وقبل ما تطلعوا الدراري مع الخطاف ديما صور ال matricule ديال الطوموبيل. فاش كتصور ال matricule ديال الطوموبيل يعني ما يقدرش يدير شي حاجة، حتى الا دار شي حاجة راه غادي تمشي تديكلاري بها عند البوليس. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان، تهلاو ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.